السلام عليكم. اليوم رانا فيديو جديدة. السيجي تاع اليوم هو كيفاش نبدلو لي بارامتر دو كونفيدونسياليتي تاع فيسبوك، كيفية تغيير الاعدادات الشخصية الفيسبوك. عندنا حاجة الاولى اللي ندخلو في لابليكاسيون فيسبوك، هي les paramètres de confidentialité. هي tout ce qui concerne les j'aime، شكون يقدر يرسلك دي انفيتاسيون، شكون يقدر يرسلك لي ميساج، شكون يقدر يكومونتي، شكون يقدر يدير دي جيم، شكون يقدر يبيبلي عندك وكاع. وبيان سور غادي نتعرفوا عليهم كاع هاد لي بارامتر دو كونفيدونسياليتي مع بعض. فيسبوك، الحاجه الاولى غادي ندخلوا في لابليكاسيون فيسبوك تاعنا، من بعد غادي نروحوا هنايا هاد 3 خطوطه، نهودو قاع تحت حتى نوصلو بارامتر اي في بريفي، دركو فيها راها قبل دي كونيكسيون. من بعد غادي نروحو راكورسي دو كونفيدونسياليتي، الحاجة الاولى دركو في هذا. عندنا هنا دي بارامتر خفاف ماشي حاجة كبيرة، كاين قاع هادو. الحاجة الاولى غادي ندركو vérifier quelques paramètres importants de confidentialité. عندنا هذه هي هنايا vérifier quelques paramètres importants de confidentialité، ندركو فيها confidentialité، غادي ندركو فيها هنايا. من بعد عندنا assistance confidentialité، عندنا هنايا à gauche الاولى كاع كاين كي بو voir ce que vous partagez، معناتها شكون يقدر يشوف نتا شاركت بارطاجي في لومور تاعك ولا في لو كونت تاعك، غادي ندركو فيها. عندنا هنا qui peut voir ce que vous partagez، ندركو تاني في continuer هنا راه بالازرق. كي ندركو فيها كاين الحاجة الاولى الايميل تاعك، شكون يقدر يشوف الايميل تاعك. عندنا ندركو هنايا، نوريلكم وين دركت هنايا امي، وراهم دايرين امي. عندنا شكون يقدر يشوف الايميل تاعك، عندنا لي زامي اي لور امي، معناتها لي زامي تاعك اصدقاء تاعك فيسبوك وصحابهم تاني يقدروا يشوفوا هاد الايميل تاعك اللي راك حال بيه لو كونت، ولا غير لي زامي تاعك، معناتها غير اللي راهم اصدقاء معاك ولا صحابك هنا في لو كونت، ولا غير انت تشوف هاد الايميل تاعك. انا جو بريفير ندير موا اونيكمون اللي راها تالية كاع هادي، غير انا غادي نشوف الايميل تاعي. بعد عندنا لا دات دو نيسونس، عندنا دايرين غير النهار و لو موا تاع وين تزدنا قد نشوفو، ولا ميم لاني دو نيسونس. هنا غادي نروحو لا دات دو نيسونس، غير النهار و لو موا وشهر. كاين بوبليك معناتها قاع الناس امي لوغ امي، صحابك وصحابهم تاني، ولا غير صحابك في لو كونت، ولا غير انت تقد تشوف هادو. ندير تاني موا اونيكمون، ومام بوغ لاني نديرو تاني موا اونيكمون. من بعد كاين امي بلوطو سمحولي امي اي ابوني، معناتها هنا كاين الحاجة الاولى qui peut voir votre liste d'amis sur votre profil، معناتها هنا شكون يقدر يشوف لا ليست دامي، معناتها شكون يقدر يشوف لي زامي اللي راهم معاك امي في لو كونت تاعك، معناتها شكون اللي راهم امي معاك في لو كونت هذا. كاين بوبليك معناتها قاع الناس، كاين امي، كاين امي صوف، معناتها انت تسيليكسيوني لي زامي اللي راهم باغيين، لي زامي اللي ما راكش باغيهم يشوفوا. تاني امي سبيسيفيك تاني لا ميم شوز كيما امي صوف. موا اونيكمون معناتها غير انا تاني ندير موا اونيكمون. بعد هنا كاين تحتها كي بو فواغ لي بيرسون باج اي ليست كو فو سويفي. هنا معناتها شكون يقدر يشوف نتا شارك مسويفي، معناتها نتا شارك ابوني، نتا شارك داير جيم كوم بيرسون كوم باج كوم ليست كوم مارك وكاع. غادي ندركو فيها تاني هنا، من بعد ندركو بوبليك، وراهم دايرين بوبليك. كاين بوبليك امي سبيسيفيك امي صوف موا اونيكمون، تاني نديرو موا اونيكمون، كل واحد يدير على حساب شرا باغي. بعد كي نكملو في هاد لاباج ندركو اللي راها بالازرق سويفون، ندركو هنايا.
موراها غادي نطلعو كاين فيتور بوبليكاسيون، معناتها نتا كي غادي تبارطاجي دي بوبليكاسيون ولا دي فيديو ولا دي ستاتيو، غادي تعين تسيليكسيوني شكون اللي راك باغيهم يشوفوا هاد لي بوبليكاسيون. غادي هنايا هادي هي اللي راني نهضر عليها كاع. كاين امي، هنا غادي دير امي الى امي معناتها صحابك وصحابهم تاني. تسيليكسيوني في امي صوف، وكاين غير لي زامي تاعك، وكاين فوار بلوس اللي هي موا اونيكمون. انا تاني غادي ندير نخلي وراها هنا امي كيما راها، نعاود نخرج من بعد ستوري، معناتها هنا لي ستوري تاعك شكون اللي قد يشوفهم. كاين تاني لا ميم شوز، امي بيرسوناليزي، معناتها انت تسيليكسيوني شكون راهم باغيين يشوفوا، وماسكي تماسكي لا ستوري تاعك على شي ناس، على كالكو زامي. وهذه ستوري ميزون سوردين. هنا نخلي تاني امي، نعاودو نولو limiter l'audience des anciennes publications. معناتها هنا لي بوبليكاسيون قدم شكون اللي قد يشوفهم شكون لا، ندركو تاني في ليميتي، نديرو تاني ليميتي هنايا. ليميتيو معناتها ماشي كاع يقدروا يشوفوا، معناتها دروك ما راهاش بوبليك، ماشي كاع الناس تقد تشوف بوبليكاسيون تاعك قدم. دركو هنا سويفون ليميتي، صاي درناها، من بعد نديرو سويفون تاني، نديرو سويفون. هنا ماشي حاجة كبيرة. ايا نديرو هنا فيريفي اون اوتر روبريك. من بعد كاين هنايا كومون بروتيجي فوتر كونت، ندركو فيها نتعرفو عليهم كاع. نديرو كونتينيي. هنا اكتيفي لي زاليرت. نو افون هنا كاين فيسبوك ميسنجر ايميل. هنا nous vous enverrons une notification فيسبوك. هنا معناتها الى واحد دخل لو كونت تاعك ولا دخلوا لو كونت تاعك بان اوتر اباغي، غادي يشتولك فيسبوك ميسنجر ولا ايميل، نديروهم كاع. هنا سي كاستيون سيكوريتي ماشي كونفيدونسياليتي. هنا موديفي المو باس نو انيوري. من بعد هاكا نكونو كملنا مع لي بارامتر دو كونفيدونسياليتي. نعاودو نخرجو هنا لي بارامتر دو كونفيدونسياليتي بصفة عامة، نخرجو نعاودو ندركو هنايا بارامتر. هنا غادي نشوفو تاني بريسك لا ميم شوز كونسيرنون لي زامي وكاع، امي اي لوغ امي وكاع ولا موا اونيكمون. نروحو كونفيدونسياليتي، من بعد ندركو في بارامتر دو كونفيدونسياليتي، ندركو فيهم. هنا الحاجة الأولى كاين vérifier certains paramètres importants. هادي سي لا اللي دخلنا لها قبيلة، سي لا ميم شوز. من بعد نروحو هنا votre activité qui peut voir votre future publication اللي راها الأولى درناها. limiter qui peut voir les anciennes publications تاني درناها، هادي راني على هادي لا دوزيام. لا troisième كاين inclure public comme une option de votre sélecteur d'audience. هنا تاني ماشي حاجة تاع confidentialité. بعد كاين qui peut voir les personnes page list qui vous suivez، هادي اللي راها الرابعة درناها تاني. بعد كاين qui peut voir votre story، هادي درناها تاني. qui peut voir vous contenu à la une، هادي مازال ما درناها. غادي نسيليكسيونو. كاين بيرسوناليزي، معناتها نتا تبيرسوناليزي ولا تسيليكسيوني. بعد ندركو هنا فوار عندنا كونفيدونسياليتي كونت. نولو هنا كونتينيو à la une، غادي نخلو امي جوست امي هنايا، نعاودو نخرجو. بعد كاين كي بو vous envoyer des invitations، هادي مازال مشناها، معناتها شكون اللي قادر يرسل لك طلب صداقة. لي زانفيتاسيون راني على هادي غادي ندركو فيها. هنا كاين امي اي لوغ امي، معناتها صحابك وصحابهم تاني ولا تو الموند، نخلو تو الموند ما كانش بروبليم.
بعد تاني كي بو voir votre liste d'amis درناها تاني سيليكسيونينا درنا moi uniquement كيما راكم تشوفوا هنايا راه تحت راهم دايرين moi uniquement qui peut vous trouver à l'aide de l'adresse email que vous avez fournie. معناتها انا الى انت راك حال لو كونت تاعك فيسبوك بالادريس ايميل واحد عنده الادريس ايميل تاعك غادي ما لقاش الاسم تاعك غادي جوست يروح يكتب لادريس ايميل تاعك يلقى لو كونت تاعك نورمال نخلو تو الموند كيما راه هنايا بعد كاين كي بو فو تروفي à l'aide du numéro de téléphone que vous avez fourni هنا تاني الا راك حل لو كونت تاعك فيسبوك نيميرو تليفون غادي واحد عنده نيميرو تليفون تاعك وما عندهش الاسم تاع لو كونت تاعك غادي جوست يكتب لو نيميرو تليفون ومن بعد يلقى لو كونت تاعك معناتها غادي في لاطاب دو ريشيرش فيسبوك غادي جوست يكتب لو نيميرو تليفون غادي يلقى لو كونت تاعك من بعد هنا voulez-vous هذه حاجة تالية que les moteurs de recherche en dehors de Facebook affichent votre profil هنا معناتها إلا عندك صحابك في انستغرام ولا غادي يلقوا يخرج لهم الفيسبوك تاعك وانت تاني يكون عندك فيسبوك انستغرام بيان سور غادي غير بالانستغرام غادي ينجموا يلقوا الفيسبوك تاعك الوغ هاكا نكونوا كملنا كاع لي بارامتر دو كونفيدونسياليتي ماشي حاجه كبيره ما تنسوش جاب اللي لقى بروبليم في كاش ايطاب ولا في كاش بارامتر من هاد لي بارامتر اللي درناهم يكتب البروبليم تاعه في لي كومونتير وندير فيديو كيفاش نريغلو هاد البروبليم والسلام عليكم تهلاو في روحكم.